هذا هو ريال مدريد عندما تستفزه أو تمارس معه مزحة الوخز بالإبار الصينية. يطلع لك من القمقم، يتحول إلى غول مخيف، ظاهره شلالات من عطر وباطنه مغارات أحشاء جائعة للافتراس. توقفوا عن الترهات، جاء هذا اللاعب أو غاب ذاك، فقد سحر فينيسيوس إذا حضر. نفضت عنقاء ريال مدريد رمادها وحلقت عاليا بجناحيها من نار وشرار. قصة ريمونتادا ريال مدريد على حساب بوروسيا دورتموند مشوقة. أظن أن الحبكة الدرامية التي كان بطلها المذهل والسهم النافذ فينيسيوس تتوارى أمامها كل حبكات القصص البوليسية لأغاثا كريستي خجلا وكسوفا. هذا ريال مدريد شيء خارق للعادة، كأنه يخرج لسانه لكل أساطير الإغريق، كأنه الوحش الرابض في أعماق تلك الأساطير ينهشها ويضعها في خانة النسيان. سيناريو جنوني ملغم بكل بارود الإثارة. شوط أول، كان ريال مدريد مستكينا غير قادر على رش مبيده للقضاء على الجراد الأصفر، واستقبل هدفين. جاء الشوط الثاني، الهدوء المدريدي نشر كل عواصفه. فينيسيوس حلق على قدميه كأنه يركب بساط الريح. دوامة عصفت ببروسيا. كان بروسيا دورتموند يبحث عن تخندق دفاعي يحميه ويقيه شر العاصفة المدريدية، لكن هيهات هيهات، بدأ روديغير عداد الخماسية من تمريرة كيليان مبابي، ثم عاد مبابي نفسه ليمنح فينيسيوس هدف التعادل. بعدها جاءت وصفة الفلاسفة، فاسكيز الهدف الثالث، ثم هدفان للعاصفة الرعدية فينيسيوس. ريمونتادا جديدة تنضاف إلى سجل الريمونتادات الخيالية لريال مدريد. إلى اللقاء.